نزار، وينك؟ مرحبا بك. غازي جديد موجود quelques secondes بعد ما علقت انت تاكيد جاب حذايا وقال لي براسو ايا. انا العتبة معناها ولا يستنى في التليفون. لا، تاكسي يمشي قدامي déjà، numéro normalement 852. bon، شوية توا مع ال circulation. نسلموا عليه، نسلموا عليه، نسلموا عليه، يسمع فينا. كان اول واحد خلط، قلت نتقابلوا قدام الراديو. voilà، هو اللي ربح اليوم وعنده زهر خاطر فارغ اول حاجة وجاء قبل الناس الكل رغم circulation كبيره. الف مبروك للتاكسي numéro 852. Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of sand kicked in my face, but I've come through. I need to go on, on. We are the champions, my friend. هلا ربح معنا كما قلنا التاكسي رقم 852، عنده زهر خاطر كي غير وقف هبط شكون ولقاني directement. juste نتعرفوا عليك. سامي التستوري. مرحبا بك سي سامي. بالميكرو. سامي التستوري. مرحبا. قد عمرك سي سامي؟ 45. قداش عندك في التاكسي؟ 19 سنة. هلا، صلي على النبي، مرحبا بك. كيفاش الزهر اليوم؟ احكي لي. والله زهر هكاك. اقرب الميكرو. juste ستة غير ثلاثة دقائق عبيت من بحذا Monoprix الاحواش. ورجعت ثنية هذيك هي ثنية نخدم وسط البلاد، فهمت؟ هي بالزهر زوز تاكسيات اللي بجنبي معبين، وانت معناتها كي تلفتك لقيتك بجنبي، قلت quatre clignotants. Porsche quatre clignotants باين. هاي بورش. البيضة quatre clignotants، الرمز بورش رمز. voilà، donc ما تعبتش برشا، ما تعبتش برشا، بالزهر محلاها. voilà، 50 دينار مازوت من عند Cap FM في نابل اليوم. voilà. ومشيت، تعرف انت مشيت في اكثر بلاصة فيها circulation، اكثر بلاصة فيها embouteillage. لا بالعكس، الكياس اللي en parallèle من غادي معبي اكثر، في ثم البرتقانه وكل شيء هذيك. خاطر centre-ville هذاك والادارات الكل من فم ومحطة الكار ونقل جماعي وكل موجودين فميك. وين تحب نفهمك انا الحكاية كيف صارت؟ بالنسبة يعني خلينا درت في برشا بلايص، اما tellement ما نعرفش برشا بلايص. ما تعرفش. اسامي وزعما نهبط نسال شكون ما نسالش، قلت bon خلينا نمشي لبلاصه معروفه. الحليب في القهوة على الكابوسان ما خلطتش، عيطت له. جبت اكسبريس. استنى استنى. جبت اكسبريس. عندهم بني ولدي. انا يعطيك صحه، مرة في حياتي وصيتك على حاجه، ما يسالش ما يسالش، المهم جبت معاك. لا، جبت direct، جبت direct. المهم جبت ال gagnant. exactement، جبت ال gagnant. سي سامي، الف مبروك، اول مرة تشارك واول مرة تربح. اول مرة، اول مرة. علاه ما شاركتش قبل؟ لا، شاركت وقت فزت ل 1500 ابو 20، لقيت عندي 1400 وانا اللوط. من بعد قلت لا ما يجيش، مش. الف مبروك سي سامي ال 50 دينار، تنجم تشارك مرة اخرى، ما تنجمش تربح. ما عادش. تبدا في بالك. يعطيك الصحه. Cap FM، الكلمة ليك.